شحات قرآن دوت كوم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم. كل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا الله الذي خلق السماوات والأرض. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. بسم الله كل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية
وسخر لكم الفلك وسخر لكم الفلك وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره جل جلال الله وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس وسخر لكم الشمس والقمر دائبين الله السماوات والأرض
وسخر لكم الفلك. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وسخر لكم الأنهار وسخر لكم وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه. وآتاكم من كل ما سألتم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وإذ قال نعبد الأصنام. الله أكبر. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. وتقبل دعاءِ
ربنا اغفر لي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. صدق شحات قرآن.com